السلام عليكم، معكم شوف برماد. كنتمنى لي فيديو اللي من قبل يكونوا ديجا استفدتوا منهم وديجا لاقوا الاعجاب ديالكم. رجعت لكم بان نادر فيديو. في هذا الفيديو ان شاء الله باذن الله غنشوف معكم لو كومبورتمون دي كونسوماتور وبالضبط لو شوا دو كونسوماتور. دونك خليكم معايا في لا فيديو. Alors, باش نفهموا لا بارتي ديال لو شوا دو كونسوماتور بالضبط في لو كومبورتمون دو كونسوماتور، غنعطيكم ان تي اكزرسيس. في هذا الاكزرسيس ان شاء الله غنعطيكم يعني comment les astuces, comment on va comprendre tout simplement la notion du choix de consommateur ou plutôt les choix optimal du consommateur. Bon, بالنسبه للاكزرسيس ها هو. Alors, في l'exercice tout simplement شنو غادي نديرو؟ On va prendre un consommateur qui a comme fonction d'utilité x, y est égal à x fois y, avec les prix des deux biens x et y sont px égale à 2, py est égal à 4, ainsi que le revenu du consommateur est égal à 100 dirhams par exemple. Bon, بالنسبة لي كيسيون أنا اختاريت لكم هاد جوج ديال لي كيسيون. علاش؟ لحقاش هاد لي كيسيون هما لي كيسيون بريسك فوندامونتال اللي كيتعطاوك لو شوا دو كونسوماتور. Bon, بالنسبة à la première question, on va déterminer le choix optimal du consommateur et on va utiliser les trois méthodes, puisqu'il existe trois méthodes pour déterminer le choix du consommateur. La première méthode, ce qu'on appelle la méthode du TMS, le taux marginal de substitution. La deuxième méthode, c'est la méthode de substitution. La troisième méthode, c'est la méthode de Lagrange. Aux dernières questions, Inch'Allah bi'idnillah, غتكون la représentation graphique des résultats qu'on a obtenus dans la question précédente. C'est bon? Alors, تبعوا معايا الأرض عليكم. Alors, نبداو على بركة الله بخصوص la première question. Donc, question A. Alors, أول حاجة انطلاقا من ديك القراءة الأولية ديال لينونسي ديالك، شنو خصك دير برومييرمون؟ خاصك تجبد لي دوني اللي خاصك تخدم بهم. بون، بالنسبة لي دوني اللي خاصكم تركزوا عليهم، برومييرمون غتركزوا على لا فونكسيون ديتيليتي. Deuxièmement, غنركزوا على les prix. Et dernièrement, غنركزوا على ce qu'on appelle le revenu de consommateur ou plutôt le budget de consommateur. Bon, on va lister les données. Faites la réponse ديالنا. Alors, premièrement, on a tout simplement comme donnée la fonction d'utilité x, y est égale à x fois y, px égale à 2, py égale à 4, ainsi que le revenu du consommateur est égal à 100 dirham par exemple. Alors, ملي كيقول لك هاد لا كيسيون اللي هي لو شوا اوبتيمال، خاصك تعرف يعني comment on va désigner le choix optimal ou comment on va symboliser le choix optimal. Bref, بالنسبه لو choix optimal tout simplement le choix optimal du consommateur تيكون على هاد لا ريبريزونطاسيون x étoile y étoile. étoile شنو كتعني؟ étoile كتعني c'est-à-dire le choix optimal, l'optimum ou l'équilibre du consommateur. نقدروا نعطيو هاد لي زابيلاسيون كاملين. Bref, باش حنايا يعني نخدموا بهذا بلوتو يعني نخدموا هاد لا كيسيون ديال لو شوا اوبتيمال اون يوتيليزون لي تخوا ميثود. غنبدا لكم برومييرمون بلا ميثود ديال لو تي ام اس، ابخي لا ميثود دو سبستيتيوشن، ابخي لا ميثود دو لاغرانج. يعني في حاله اكزيج عليك البروف واحد لا كيسيون خاصك تعرف كيفاش تتعامل معها. سي بون. الوغ بالنسبه لا ميثود دو تي ام اس، برومييرمون لا ميثود دو تي ام اس. الوغ لا ميثود دو تي ام اس شنو كتقول؟ يعني لا بروسيدور بالنسبه لا ميثود دو تي ام اس شنو كتقول؟ برومييرمون on va présenter واحد لو بروغرام اللي غنخرجوه باغ لا سويت، ان سيستيم تو سامبلومون. الوغ اللي بغيتي تجاوب على هاد لا كيسيون اون يوتيليزون لا ميثود دو تي ام اس، غتجي وغتونطامي لا ريبونس ديالك بهاد لا فاصون. بون، سيلون le TMS tout simplement à l'optimum, selon le TMS à l'optimum, كاين واحد لا نوسيون دو لو TMS à l'optimum ولا à l'équilibre. شنو كيقول لنا؟ كيقول لنا ان لو رابور entre les utilités marginales يعني c'est-à-dire UMX divisé par UMY كتساوي لو رابور دي بري PX sur PY. الوغ دابا نتايا عندك PX و PY في لي دوني، شنو اللي خاصك؟ لي زانكوني خاصك UMX وخاصك كذلك UMY. الوغ غنرجع لا لين وغنقول بروف ديالي avec UMX c'est égal donc UMX c'est la dérivée partielle de U par rapport à X. هاد لو سامبول كنعنيو به الاشتقاق الجزئي لا ديريفي بارسيال، و UMY كتعني لا ديريفي بارسيال دو U par rapport à Y. وبالنسبه لا ديريفي بارسيال تو سامبلومون تنقول لكم لا ديريفي بارسيال هنا غنديروا لا ديريفي بارسيال بارابور كوا بارابور اكس و سيتادير y est une constante يعني y غنعتبروها كعدد ثابت، وهنايا العكس كذلك يعني x عباره عن عدد
ثابت. بون بالنسبه لا فونكسيون ديتيليتي ها هي ديجا عندكم هنايا. الوغ او ام اكس هي الشقاق الجزئي بدلاله اكس، يعني غادي نشق اكس وغنخلي ايكغيك بيسكو سي ان برودوي، يعني هذه عباره عن عدد ثابت دونك كتبقى لاصقه. الوغ شنو هو الشقاق ديال اكس اس واحد؟ الشقاق ديال اكس اس واحد هو واحد، وواحد فوا ايكغيك هي ايكغيك، يعني باغ لا سويت هذه غتعطينا هي ايكغيك. او ام ايكغيك سي كوا؟ سي لا ديريفي بارتيال بارابور ا ايكغيك. الوغ غادي ندير الشقاق الجزئي بدلاله ايكغيك. الشقاق ديال ايكغيك اس واحد هو واحد، واحد فوا اكس هي اكس. دونك اون فوا كتلقى هاد لي ديريفي بارتيال كتجي وكتعوض باغ لا سويت. دونك غنجي هنايا ندير واحد لا فلاش، دونك يعني غنعوض هاد لي برينسيپ فين؟ في هاد لو تي ام اس ا لوبتيموم تو سامبلومون. دونك غنعوض او ام اكس وغادي نعوض او ام ايكغيك باش بلي ريزولطا اللي لقيت. دونك او ام اكس هي ايكغيك ها هي، و او ام ايكغيك هي شحال؟ هي اكس. دونك حتى هي غادي نعوضها ها هي. دونك شنو كيساوي هادشي؟ كيساوي لو رابور دي بري. دونك بي اكس سور بي ايكغيك. شحال هي بي اكس؟ بي اكس هي 2، دونك غادي نعوضها سور بي ايكغيك. شحال هي بي ايكغيك؟ راه ديجا عندكم في لي دوني ها هي 4. فوالا دونك دابا وصلت لواحد لو ريزولطا. المهم عندي ان رابور كيساوي ان رابور تو سامبلومون. نقدر نطبق لا نوسيون ديالها ديال جداء الطرفين يساوي جداء الوسطين، وهنايا نديروا واحد ليطوال باش كنديزينيو لوبتيموم ديالنا. بغاف بالنسبه للشوا اوبتيمال غنديروا هنايا 4 فوا ايكغيك ايطوال، دونك غتولي هي 4 ايكغيك ايطوال كتساوي اكس ايطوال فوا جوج اللي هي جوج اكس ايطوال، سيتادير جداء الطرفين يساوي جداء الوسطين. وحنا نقدروا باغ لا سويت نخرجوا يعني واحد لو برينسيپ، نخرج يا اما ايكغيك يا اما اكس، عندك لو شوا. باغ اكزومبل انا في هذا الوقت غادي نخرج اكس. الوغ اكس ايطوال شنو غتساوي؟ غتساوي هي 4 ايكغيك ايطوال ديفيزي باغ 2. الوغ شحال 4 ايكغيك ايطوال على جوج؟ هي جوج ايكغيك ايطوال. الوغ وصلنا واحد لو ريزولطا اللي هو اكس ايطوال كيساوي جوج ايكغيك ايطوال. دونك اون فوا كتلقى هذا لو ريزولطا كتونكادريه. دونك هذا هو لوبجيكتيف ديال لو تي ام اس. لو تو مارجينال دو سبستيتيوشن هو انه كيعطينا لا ليزون اونتر لا فارياسيون دو ايكغيك اي لا فارياسيون دو اكس. تفهمنا؟ بون دابا اون فوا كتلقى هذا الريزولطا شنو غادي دير بيه باغ لا سويت؟ ملي كتلقى هذا الريزولطا خاصك تعوضو في واحد لو برينسيپ سكون ابل لا كونترانت بودجيتير دو كونسوماتور. وبالنسبه لا كونترانت بودجيتير دو كونسوماتور تو سامبلومون هي لو بودجي دو كونسوماتور اللي هي لو ريفوني دو كونسوماتور. انا غنوريها لكم باغ لا سويت. الوغ كترجع لا لين وكتقول كوم كوا اون رومبلاس لو ريزولطا dans la contrainte budgétaire. ندير لكم غير l'abréviation ديالها اللي هي سي بي contrainte budgétaire. 2 points. Donc la contrainte budgétaire هذه هي la représentation ديالها. Le prix de le bien X fois la quantité demandée de bien X à l'optimum plus le prix de le bien Y fois la quantité demandée de le bien Y à l'optimum doit être égal au revenu. C'est-à-dire le prix de le bien X fois la quantité demandée de X زائد le prix de Y fois la quantité demandée de Y. شنو يساوي هذا الشيء؟ خاصو يساوي لي الدخل ديالي en tant que consommateur. Bon, je vais remplacer كل حاجه بالقيمه اللي عندي. الوغ بي اكس شحال؟ هي جوج. ها هي اكس اطوال ديجا لقيتها في لو تي ام اس، غادي نعوض هذه هنايا. دونك شحال تعطيني؟ هي 2 زيكغيك اطوال بلس بي ايكغيك صافي كومبيان؟ صافي 4 في لي دوني ديالكم. ها هي فوا كوا؟ فوا ايكغيك اطوال. ايكغيك اطوال غادي نخليها بهذا لو ريزولطا ديالها. شنو كيساوي؟ كيساوي لو ريفوني. شحال هو لو ريفوني؟ لو ريفوني هو 100. دونك غادي نعوضو تو سامبلومون. ها هو الوغ جوج فوا جوج هي 4 ايكغيك اطوال بلس 4 فوا ايكغيك اطوال هي 4 ايكغيك اطوال كيساوي شحال؟ هادشي كيساوي 100. هي 8 ايكغيك اطوال كتساوي 100. الوغ ايكغيك اطوال ا كومبيان تاغال كتساوي 100 على 8. الا درتو هاد لو رابور في كالكولاتريس غيعطيكم هو 12 ونص. Voilà, donc هذا هو le résultat pour la quantité demandée de bien Y à l'optimum. إلا بغيتي تلقى la quantité demandée ديال le bien X tout simplement غتشد هذا الريزولطا تعوضو هنايا وغادي يعطيك la quantité demandée pour le bien X اللي كتساوي شحال؟ جوج في 12 ونص اللي هي شحال؟ اللي هي 25. إلا درتو غير جوج في 12 ونص في الكالكولاتريس غتعطيكم هي 25. فوالا دونك في هذا لو كا هذا غادي نكونوا يعني شرحنا كومون اون فا يوتيليزي لا ميثود دو تي ام اس و سي لا ميثود فوندامونتال اللي كنخدموا بها في لو جونغ ديال هاد لا كاستيون هادو. بون هذا هو لو برينسيپ ديال لا ميثود دو تي ام اس وهذا هو لونشينمون اللي خاصكم تتبعوا. برومييرمون كنخدموا بلو تي ام اس على لوبتيموم، ابري كنلقاو واحد لو ريزولطا كي لي انتر اكس و y، ابري اون فا لا رومبلاسي في لا كونترانت بودجيتير دو كونسوماتور
وبار لا سويت نلقاو لو شوا اوبتيمال ديالنا. سي بون. الوغ هذه هي لا ميثود دو تي ام اس. دابا غادي ندوزو فيغ لا ميثود دو سبستيتيوشن.